غادي نعرف الهدية اللي غتهديها لك الحياه. غنحط قدامك مجموعة من الاظرفه، انت اللي مطلوب منك هو انك تحط صبعك فوق ظرف من هاد الاظرفه. هذا مزيان. دابا اسمع معايا مزيان مزيان قانون اللعبه. قانون اللعبه، ملي نقول لك تحرك غتحرك بخطوة واحده، وتقدر تحرك اما على اليمين ديالك ولا على اليسار، ولكن ما يمكنش انك تنقز من هنايا لهنايا. مفهوم؟ دابا غندير بحال هكا، غيبانوا واحد الارقام، وعلى حساب الرقم اللي بان فوق الظرف ديالك على حساب شحال من خطوة غتحرك. مثلا بان في الظرف ديالك رقم 2، غتحرك جوج خطوات. مفهومه؟ من بعد ما تحركتي، انت دابا حاليا في واحد الظرف، غندير بحال هكا، صبعك ما كاينش في الواحد. دابا انطلاقا من هذا الظرف اللي فيه نتايا غتحرك على حساب الرقم اللي فوق منه. غادي ندير بحال هكا، صبعك ما كاينش فوق الخمسة. دابا انت حاليا في واحد الظرف، غتحرك بخطوة واحده، غتحرك بخطوة واحده. مزيان. صبعك ما كاينش هنا وما كاينش هنا، صبعك كاين في الثلاثه. دابا اجي نشوفوا هاد الاظرفه شنو فيهم والظرف ديالك شنو فيه. هاد الاظرفه ها شنو كان فيهم، والحاجة اللي غتهديها لك الحياة هو القلب الطيب. حملاتك الحياة أكثر ما كتستاهل، عطاتك. علاش؟